بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي هنتكلم عن نبذة مختصرة عن أهمية القرنية في جسم الإنسان. القرنية زي ما قلنا هي الجزء اللي عامل زي الإزاز اللي قدام العدسة أو اللي قدام النني. الحقيقة هي أول حاجز للضوء أو بيعمل انكسار للضوء قبل ما يوصل للعدسة. القرنية سمكها عبارة عن نص ملي، وبتقدر تكسر الضوء بمعدل كبير. القرنية دي هي اللي بيحصل فيها عملية الليزك لو انت بتعمل تعديل للإبصار. القرنية لو حصل فيها تعتيم أو التهاب أو قرحة ممكن تتأثر جدا على الرؤية، وبالتالي لو هي باظت أو عملت تعتيم بيبقى بتحتاج عملية زرع قرنية. الحقيقة عملية زرع قرنية مش بس صعبة بحيث إنها لازم بتتجاب من قرنية متوفي، لأ ده كمان فيها نسبة فشل. يعني أنت ممكن تعمل زرع قرنية وجهاز المناعة يعمل لك مشكلة فيها ويعملها ويضربها برضه، لأن أنت عارف جهاز المناعة أي حاجة مزروعة لازم تاخد مثبطات للمناعة، عشان سواء اللي بيزرع كلى أو اللي بيزرع قرنية أو غيره. جسم الإنسان دايما بيرفض الحاجة الجديدة، المناعة بتتعرف عليها وتعتبرها جسم غريب وتهاجمها، ولذلك لازم تاخد علاجات مثبطات للمناعة. وبرضو عايزة متابعة، لعل وعسى يحصل في مشاكل ولا حاجة، ف بتبقى فشلت العملية لو حصل مهاجمة للمناعة ليها. القرنية من الحاجات المؤثرة جدا في جسم الإنسان في الرؤية، ودي نبذة مختصرة عنها. نتمنى للجميع الصحة الجيدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.